السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا نرجو أن يكون هذا العلم إن شاء الله نافعا، وأن ينفع الله به المسلمين، وأن يكون لوجه الله سبحانه وتعالى. وفي جانب الطب نفسه يجب أن نكون على يقين أن الله سبحانه وتعالى هو الشافي، وإذا مرضت فهو يشفيني، وأن هذه الوصفات ما هي إلا وسائل توصلنا إلى الشفاء بأمر الله سبحانه وتعالى، والله سبحانه وتعالى هو الشافي. سوف نتحدث اليوم عن الإنفلونزا، الزكام، الرشح، السعال بكل أنواعه. سوف نعطيكم إن شاء الله وصفات من أشياء جربناها في حياتنا لمختلف الأعمار. سوف نذكر ماذا يحدث إذا لم نستخدم العلاج أو الوصفات في بداية الإصابة بالزكام أو الإنفلونزا، ماذا يحدث بعد ذلك. سوف نشرح لكم أو نوضح لكم طريقة أو تفسيرا جديدا لماذا يحدث أو ماذا يحدث أثناء الإنفلونزا، وما وجه الشبه بين الإنفلونزا وكورونا. لوصفات عديدة نذكر أن هناك أشياء مهمة جدا. الليمون يسمى في الطب القديم ترياق السموم. الخل يقول عنه الرسول صلى الله عليه وسلم: نعم الإدام الخل وما افتقر بيت فيه خل. متى نستخدم الليمون ومتى نستخدم الخل؟ نستخدم الخل عندما يكون هناك رشح أو زكام وسيلان في الأنف. متى نستخدم الليمون؟ نستخدم الليمون عندما يكون هناك ألم في الحلق والتهابات في اللوز. ما هي الطريقة؟ الطريقة أن نعصر نصف ليمونة ونضعها في كأس صغير، ونضيف لها ملعقة من الملح، ومثلها تقريبا مثل حجمها ماء دافئ أو ماء به مغلي المريمية، ونقوم بعملية الغرغرة. ما هي الغرغرة؟ نشرب هذا السائل دون بلعه، ونرفع رؤوسنا إلى الأعلى ونقول اغ بهذا الشكل، ثم نعدل رأسنا، وإذا كان هناك انسداد في الأنف ننفخ إلى الخارج، وهذا يساعد على إخراج البلغم ويساعد على فتح سداد الأنف. قلنا أن الخل يستخدم عندما يكون هناك زكام، وأن الليمون يستخدم عندما يكون هناك ألم في الحلق. مثلما قلنا نعصر نصف الليمونة، نضيف في حالة الخل نضيف حوالي ملعقة من الخل وملعقة صغيرة من الملح وقليل من الماء، ونقوم بالغرغرة فيه بالطريقة السابقة. هل كل الحالات كما هي؟ بالطبع هناك أطفال لا يستطيعون الغرغرة، لهم وصفة خاصة بهم. الأطفال الصغار الرضع عند إصابتهم الإنفلونزا يصابون بضيق تنفس كبير، حتى أن أحدهم لا يستطيع النوم ويصرخ ولا يستطيع الرضاعة. نأخذ ليمونة كاملة ونضعها في ماء ونغطيها بالماء، ونعصر ليمونة حتى لا تسود الأواني، لأن الأواني عند غليان الماء تسود، ونترك الليمونة على النار لمدة 10 دقائق تغلي حتى تنضج، ثم نقوم بتقطيعها وعصر ما بها ووضعها في كأس صغير ككؤوس الشاي، عصرها وتصفيتها، وإضافة ملعقة جلسرين لها. كنت أعتقد أن الجلسرين مادة كيماوية، ولكن تفرجت أو شاهدت في قناة حنان الوراقي كيف يتم صناعته، فاطمأنت نفسي لاستخدامه، بأنه يتكون من سكر وماء وخل. كنت دائما أستخدمه لأولادي وهم صغار، وأقول أن دواء السعال يوجد به جلسرين فلا بأس. إذن نعصر الليمونة الناضجة ونصفيها، نضيف لها ملعقة جلسرين، ونكمل باقي الكأس من عسل النحل. الطفل الصغير نعطيه على دفعات ملعقة صغيرة أو ربع ملعقة صغيرة من هذا المشروب. لاحظوا أن هذا المشروب يساعد في أن يقوم بإرجاع كل البلغم الموجود في صدره. نقوم بتنويمها على جنبه حتى لا يعود الرجع الذي أرجعه إلى نفسه. هذا بالنسبة للأطفال الرضع. أما بالنسبة للأطفال الذين تتجاوز أعمارهم من 2 إلى 15 عاما، فهناك وصفة يحبونها الأطفال ويقولون عليها، وهي نأتي بحبات سكر الفضة أو ما يسمى بسكر النبات، ونأتي بلوح من الصبر
أو الصبر الذي يسمى عندنا في بلادنا صبر، يسمى في مصر التين الشوكي، لوح التين الشوكي. نقوم بفرك الأشواك التي فيه ونغسله، ونقوم بفتحه من الداخل بهذا الشكل، ونضع قطع من حبات سكر الفضة داخله. بعد عدة أوقات نحصل على مستحلب حوالي فنجان حصلنا عليه. هذا يقوم الأطفال بشربه ويساعد على خروج البلغم، وهو دواء شافي بأمر الله سبحانه وتعالى. نأتي إلى ما أوصانا به الرسول صلى الله عليه وسلم من زيت الزيتون، كلوا منه وادهنوا. نقوم بدهن البطن والصدر والظهر بشكل دائري بزيت زيتون دافئ. نلاحظ أنك عندما يصبح عندك سعال حتى بطنك تجعك، لأن الضلوع تصل إلى كل مكان، وكما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إذا اشتكى من المؤمن عضو تداعى له كل سائر الأعضاء بالسهر والحمى. التدليك يكون بشكل دائري. نقوم بتدفئة أيدينا قبل عملية التدليك بفركها في بعضها حتى لا تكون باردة، وندلك البطن والصدر بشكل دائري بحركة دائرية، والظهر. بالإمكان استخدام كذلك مشاريب ساخنة من ورق الجوافة، وإضافة ورق البابونج وما شابه من الأعشاب التي نعرفها واليانسون إليها. وبعد قليل سوف أشرح لكم ماذا يحدث وما فائدة هذه الأشياء إن شاء الله. درسنا في العلوم وندرس أن الغدد اللعابية هي مصدر اللعاب الذي يبتلعه الإنسان مع الطعام، لكن الحقيقة أنني وجدت شيئا عجيبا عندما كنت أنظف رأس خروف في عيد الأضحى قبل سنتين. وجدت مادة لزجة في أعلى الأنف بالقرب من فتحة الدماغ، ونفس المادة اللزجة هذه موجودة في الحلق، ونفسها موجودة في المريء الذي يكون ملتصقا أو مقاربا بالقرب من القصبة الهوائية. لاحظوا أن المريء رفيع جدا، والقصبة الهوائية ربما تعادل 20 ضعف أو 25 ضعف منه. سبحان الله، وكأن هذه المادة اللزجة تنزل عندما يأكل الإنسان، يتحرك الفك، تنزل وتصل إلى الحلق وتخرج من خلال لسان المزمار، ثم تدخل إلى البلعوم ليبتلعها الإنسان. عند ارتفاع درجة حرارة الإنسان هذه المادة تنزل عبر الأنف وتنزل عبر الرئة مما يؤدي إلى السعال وما شابه. عندما نقوم نحن بالغرغرة تكون هناك التهابات شديدة في اللوزتين. سبحان الله، كأن هاتين اللوزتين كما يضغط الإنسان على حلمة البقرة عند الحليب مع الفارق، هاتين اللوزتين تضغطان على لسان المزمار لإنزال المادة عند البلع. لاحظوا أن حجم المريء صغير جدا، بقدرة الله سبحانه وتعالى هذه المادة تنزل مع الطعام وتساعد على البلع لما نتناوله. عملية الغرغرة تساعد في تخفيف الاحتقان من اللوزتين، سواء كانت بالخل أو بالليمون، وعودتها إلى طبيعتها وسهولة لاحظوا أن الإنسان الذي يقوم بإزالة اللوزتين يكون عنده صعوبة في البلع، لأن اللوزتين سبحان الله تضغطان على لسان المزمار وتنزل المادة اللزجة التي مصدرها أصلا الدماغ أو أسفل الدماغ وليس الغدد اللعابية كما يقال في العلوم، لأنها نفس المصدر. وبإمكانكم التحقق عند ذبحكم لأرنب أو ما شابه من هذه المعلومة. لماذا نتناول نحن المشاريب الساخنة؟ حقيقة أن المريء ملاصق للقصبة الهوائية، والقصبة الهوائية محاطة باستدارة صلبة ما عدا جهة المريء. عند شربك للأشياء الساخنة ينتفخ المريء فيضغط على القصبة الهوائية فيرتفع البلغم فيخرج إلى الخارج. أريد أن أنصحكم عند الاستيقاظ من النوم يسهل خروج البلغم من الصدر، المكان الذي تشعر به ضع يدك فقط وسوف يقوم كل البلغم الموجود في صدرك تقوم بالتخلص منه بهذه الأشياء. قدمت لكم بعض الوصفات التي مررت بها في حياتي، وأتمنى من الله أن تفيدكم وأن تنال إعجابكم، ولا تنسوا الاشتراك معنا يشرفنا، وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.